أهلا وسهلا أعزائي في هذه الحلقة الجديدة من سلسلة تعلم برامج البرمجة. اليوم غادي نشوفوا الحلقة الثانية من كليك تيم فيزيون 2.5 لا فري إديشن. غادي نشوفوا نكملوا داك التوتوريال اللي كنا هضرنا عليه ديك الخطره. هو ان شفنا في الحلقه اللي فاتت ان كيفاش نحركوا هاد لو جوور هذا اللي سميناه بلاير، وكيفاش غنشوفوا كيفاش غيدير لا كوليزيون اونتر لوي هاد لو بونوس هذا. اذا كنمشيو لهاد البلايصات الجداد اللي كنشوفوا، نمشيو لهاد البلاصه هذه بالضبط اللي هي اديتور ديفينمون اللي كيخدم بالكلافي حتى هو يقدر يديرها كونترول او. كنحاول ما امكن نتعمد انني نخدم بالسوري كوم سا يبان لكم شنو كيدير، تتولفوا شويه لونفيرونمون ومن بعد غادي تولوا تعرفوا اوتوماتيكمون الى بلاصه مشيتو. دابا غنمشيو هنا. بالنسبه عندنا لي كوموند اللي كاينين هنايا بحال سو فورم دو كاتيجوري، كدير اون نوفيل كونديسيون، تيقول لك اودي بما متعلقه هاد الكونديسيون حنا بغينا نشوفوا اون فوا توقع كوليزيون ما بين لو جوور اي لو بونوس. غنكليكيو هنا غنلقاو بزاف ديال الحوايجات هنايا، منهم كوليزيون، موفمون، بوزيسيون، ديريكسيون، انيماسيون، شوازير اي كونتي انسي دو سويت. غنشوفوا هنا لا كوليزيون فيها 4 ديال التوجهات هنايا ولا 4 ديال الاختيارات. كاين كوليزيون افيك ان اوتر اوبجي ولا او دوسو دان اوتر اوبجي ولا افيك ان ديكور ولا او دوسو دان ديكور. حنا اللي كتهمنا هي هاد الاولانيه هادي. فوالا نقول له ودي شنو هو لوبجي، قال لك اش من اوبجي بغيتي فاش توقع كوليزيون بينك وبينه اللي هو هذا. نكليكيو سوا كليكي دو فوا سوا كليك اوكي. دابا غنحددوا ليه شنو غادي يطرا. غنقول له ودي سير عند هاد البونوس هذا فاش توقع هاد القضيه هذه، سي هاد لا كونديسيون اي فري اون فا ديتروير هذاك لو بونوس. اون فا تيستي. قلنا ديك الخطره اف 7 غنشوفوا دابا. فوالا تري بيان شوف تري بيان سا مارش. اذا بغينا مثلا اجوتيو شويه ديال الصوت مثلا. القضيه عندنا سهله، غنمشيو للبلاصه ديال الصون، كليك دروا ايشونتيون سونور، جوي ان ايشونتيون سونور. ديجا انا كنت مصوب واحد هذا سميتو لونسي. فوالا تري بيان اوكي. غنجربو عاوتاني اف 7 نشوفو. فوالا سي تري بيان. غنشوفو كاين كيلكو اوبسيرفاسيون اللي غنشوفو، هو ان مثلا اللعاب ديالي مثلا اف 7 عاوتاني اف 7 لاحظوا فاش كنمشي للفوق ما il dépasse la scène. الوغ كيفاش غادي نحلوا هذا الاشكال هذا ديال انه كيديباسي لا سين؟ حنا بغينا يبقى يلعب لينا غير بهاد لا سين هذه ما يفوتهاش. كاين بزاف الحلول ولكن اسهلهم هو اننا غنمشيو عاوتاني نوفيل كونديسيون. هاد المره غير لو جوور بوحدو غنشوفوا لي دوكا بوزيسيون. اون فا تيستي لا بوزيسيون دو بلاير. غنقول له ودي سي le joueur veut مثلا sortir de la scène من الجهه ديال الفوق اللي هو لو هو ولا غوش ولا دروات ولا لبا، اش غنديرو موفمون ستوب، زعما وقف ما يتحركش. حنا غنمشيو لاحظوا درك انا نكليكيو والو، هنا عاوتاني والو، هنا والو، لا غوش ولا والو، هنا فوالا لا دروات. هنا on garantit que le joueur ne dépasse pas la scène qu'on a dessinée ou qu'on a désignée. مزيان. دابا بغينا نشوفوا شويه ديال اش غنديروا شويه الزواق مثلا ولا هاد كليكسيم هذا باش زوين حتى كما قلت لك ديك المره هاد اللوجيسيال هذا تقريبا معدود من لي لوجيسيال بروفيسيونيل. يعني تقدر في لا فيرسيون مثلا ديفلوبور انك تاكسبورتي لو جو ديالك في ديفير بلاتفورم، يعني مثلا الاي او اس والويب والاندرويد والبي سي وكلشي. اذا نمشيو عند هنا قلنا غادي نقادو شويه لو كوتي غرافيك. غنديرو داكشي بسيط هنا زوميت بالرولات بسيط جدا. غنشوفوا مثلا هنا لي تريونغل خاصكم تعرفوا عليهم حاجه بحاجه. يفضل انكم تكونوا كوريو تري كوريو ميم انكم تقلبوا هاد لي زوتي هادو اون ا اون باش تعرفوا كل وحده شنو كدير. كاين شي وحدين راه معروفين بحال مثلا اوفغير هنا نوفو اونجستري اوبسيون ما عليناش. كاين هادي ريتابلير و انولي وكذا. حنا غنمشيو عند ريكتونغل فيه 3 تيب، سوا الكادر بوحدو، سوا الانتيريور مع الكادر، سوا الانتيريور مع الكادر، سوا رومبلي فقط. هنا رومبلي ديتوري اي رومبلي. حنا غنشوفوا هذا، حنا ديجا صوبنا هذا زعما بيرسوناج بحال هكا بهذا البلو هذا. غنشوفوا البيض. فوالا شوفوا البيض. اذا شوفوا سيدي البيض فديسيني لي زيو مثلا.
بحال هاد الشكل هذا. فوالا امبيكابل. دابا راه كليكيت بلا دروات باش نصاوب ليه هاد الفم هذا. تري بيان. صاوبوا لي عينين. شوفوا غنديروهم شويه الوسط هنا. بوف ماشي مشكل. فوالا كيبان ليا امبيكابل. نسيتو شويه ديال هذا كيلكو زيفي. نورمالمون لو روج تحطوا لي هذه مثلا. فوالا تري بيان. شوفوا دابا المهم صافا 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 مزيان. دابا نشوفوا مثلا اننا فما يتحرك لشي اتجاه نقادو هذيك الانيماسيون ديال الاتجاه عاوتاني نفس لومبلاسمون. كي غنشوفوا هاد البلاصه هنا لي زانيماسيون هنا فاش يكون واقف ما عندناش بزاف ديال المشكل. مي بلوتو فاش غنشوفوا هنا اون مارش عندنا مثلا 4. هادي دوكا فاش غيشوف في اليمين غنمشيو هنا pour ne pas perdre de temps. alors copier هنا كولي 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 كولي. غنمشيو هنا. اذا اش غنديرو نرجعوا للابيض. اذا نرجعوا الانوار بلون الى نوار. غنمشيو اسيدي بحال نحركوا ليه عينو بحال هكا. عاوتاني غنحيدو ليه شويه من عينو من هنا. فوالا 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 كيشوف لينا سا مارش. غنمشيو هنا كوبيي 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 باش بلا ما نضيعو شويه الوقت. نمشيو عند لاغوش كولي اي سيمتري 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 اوريزونتال. فوالا اذا عندنا لا دروات كيشوف هنا اغوش كيشوف هنا. الوغ لو غنرجعو لهاد الاولاني كوبيي كوبيي. نمشيو هنا مارش. نحطو لو نحطو لو با. نمشيو عند لو. اذا نفس القضيه نديرو مثلا هنا. فوالا هنا هنا. لا خصنا مازال نبقى شويه. وي فوالا دابا صا مارش. هذا لو on va encore le bas بين جوج. جوج عاوتاني. اي فوالا. دابا غنشوفوا ليفي كو صافي انك دير دي زانيماسيون لهداك البلاير. لاحظ شوف شي دابا سي ميو سي ميو سي ميو. نقدروا مثلا اجوتيو بون نشوفوا البونوس. شوفوا البونوس تاعو مثلا سو فورم دو فروي مثلا اون بوم ولا اون اورانج ولا سا ديبون. نشوفوا مثلا اون بوم دان نوفو ان بوتي سيركل عاوتاني يكون رومبلي. ناخذوا لو فير اللي بغيناه هنا مثلا هذا. نجيو من هنا هنا سا مارش. ناخذوا واحد بانسو افيك لو نوار. نصيب واحد خطيات هنا. هنا ما كيبان لكم مش مزيان ولكن هنا تيبان بلوتو مزيان. هادي بور ريستراندر ليماج. اي فوالا دابا سا مارش كيبان مزيان. فا ايسيي. اي فوالا تري بيان. نقدروا مثلا نزيدو اون اوتر انيماسيون اللي هي مثلا ديال هاد اللعاب هذا بوحدو. نقدروا مثلا نديرو فاش يكون واقف. كوبيي كولي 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 كولي. غادي نشوفوا دابا كيفاش غنخليو البيرسوناج ديالنا فيرم لي زيو يعني سد عينيه. غنشوفوا مثلا اذا هذه الثانيه غنشوفوا الابيض غنقصوا او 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 او. شوفوا هنا غنقصوا جوج. واحده من هنا عاوتاني جوج وحيده من هنا. فوالا هادي غنقصوا جوج من هنا وجوج من هنا. فوالا تري بيان. هادي غنديرو نفس القضيه ديال هاد لا كاتريام. ايوا فواغ مثلا ها هو هنا حل عينو بشويه بشويه كيرجع في عينيه طق غتكون هنا. فوالا تان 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 تان.
المهم اون فا لونسي ونشوف واش كاين هنا. لوبسيون ديال الديريكسيون ديال الفيتيس ديال لا ريبيتيسيون ديالها نورمالمون غنديرو غير 30 ولا اقل كاع 24 بحال هكاك ولا 23. لا ريبيتيسيون غنديرو اون بوكل اي اون فا فوار. فوالا كيبان بانه تيغمض عيني ولكن مزروب. اللي غنديرو باش نتقلوه نشدو هادي نيت كوبيي اون فا لا كولي. اش غادي يوقع؟ غيبقى يدوز على هاد لي زيماج كلهم هو مثلا واقف عاد باش غيدوز غادي يدير هذاك لو كلان داي غنشوفو. فوالا سا مارش اوكي غنجربو دابا خليه وحدو. فوالا ها هو ها خصنا نتقلوه. الو تتقال راني اما غنمشيو لاوبسيون دو دانيماسيون نقصو شويه 15 وهادو نيت نكوليوهم عاوتاني 10 ولا شنو. فالونسي وي بلوتو بامال مزيان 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 مزيان. va tester. Voilà. Très bien, très bien, très bien, très bien. Alors, بالنسبة les améliorations qu'on peut faire, مثلا نقدروا نبدلوا l'arrière plan. l'arrière plan بما انه كيتعلق بلاسين نمشيو عند لاسين غادي نلقاو هذا المربع ابيض ناخذوا شي لون. هادي شوفوا هذا مزيان مزيان تري بيان. اش غنديروا دابا؟ مثلا نقدروا يسوفي كاين واحد لوبسيون هنا باش دير ديك دوبليكي. تكليكي على كونترول كتكليكي على شي اوبجي كاين هنايا كليكي غليسي. لاحظوا بان ما كيتزادش هنا ماشي كلوني. اللي بغى الشرح ديال الفرق بيناتهم هو يشوف في الحلقه اللي فاتت. اذا هنا غنحطوا مثلا كلكو بونوس. فوالا et on va voir. Ça marche. D'abord, ça marche. Très bien. الى هنا سالت هذه الحلقه هذه. كنتمنى انها تكون عجباتكم. ما تبخلوش علينا بلي كومونتير ديالكم والاقتراحات ديالكم والملاحظات ديالكم. ما تنساوش اشتركوا في القناه وفعلوا زر ديال الجرس وبارطاجيو هذا لو كونتوني مع اصحابكم. والى اللقاء بكم ان شاء الله في حلقه جديده.